اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سلام البنات، نتمنى تكونوا كامل لاباس ويلقاكم هذا الفيديو كامل بصحة وعافية. جيتكم اليوم البنات في فيديو جديد. اول حاجة نقول لكم جمعة مباركة. شكرا لكل وحدة سقسات عليا، نقول لكم راني لاباس والله الحمد لله، يعني احسن. البنات درت الرفيس التقليدي تاع الكسرة هنايا البنات، باش ما يكونش الفيديو طويل عليكم بزاف. الكسرة انا كنت درتها البنات يوم من قبل، وهرستها في المهراس وحطيتها في الفريجيدار، واليوم الجمعة الصباح كي بغيت ندير غربلتها في هذا الغربال، حنا نقولوا له السيار تاع النعمة، وكاين اللي يقولوا له تاع الزرع. وحطيتها البنات تفور لانه درتها البارح، بصح كي تكون سخونة البنات جديدة ما تفوروهاش. هنايا البنات درت الغرس، ويعني التمر، اخرين يقولوا التمر غرس. درت الماكارين، ودرت البنات الزبدة، ودرت شوية قلت لكم عفوا ماكارين، ودرت لهم شوية زيت باش ما يتحرقليش هذاك الغرس. وهنا البنات كنت نسيته، دار لي شوية هكا قشرة، ولكن دوك نحيها. هنا البنات راني مدايره في السني، لانه القصعه عندي قصعه تاع الطين وتاع حطب، شتو كانوا محطوطين في رف هكا عالي عليا، وخاوتي ما كاش في الدار. الله غالب ما كاش شكون يجبدهم لي، كاين السني هو القريب ليا، قلت معليش ندير في السني ويرحمها ربي. هنايا البنات كان سخون بزاف، عاونت روحي هكا غير بالمغرف، قلت نعاون بالمغرف ومن بعد يبرد شوية ونخدم بيديا، ولكن هو من الافضل تخدموا بيديكم البنات وهو سخون. قلت لكم انا درت الكسرة يعني دقيق وماء وملح، كاين اللي يحب يبسسها بالزيت، كاين اللي ما يحبش. انا بسستها البنات يعني بكل صراحة باش يجي الرفيس تاعي طري. هرستها في المهراس، قلت لكم درتها نهار من قبل، واليوم صيرتها في الغربال تاع النعمة ولا الزرع، كل واحد كيف يسميه. وعاودت البنات فورتها يعني مرة واحدة برك. كاين اللي يفوروها البنات زوج مرات ويبخوها بالماء زهر، لا انا نفضل هكا برك، والله يجي تقليدي بنين. والله صدقوني درت 3 قرص يعني ما شاء الله. شوفوا البنات هنايا البنات هو شوي سخون، دوك هاو بدا يعني يبرد، نبدا يعني لازم تتحملوا السخانه البنات، وتعرفوا الزبدة والغرس كي يكونوا سخونين راهم يكونوا يشويو. حاولت يعني قدر المستطاع تمحروا هكا بين يديكم البنات باه يدخل هذاك الغرس كيما نقول، ويلم هذيك الكسرة ويدخلها الليدام. شوفوا البنات حاولوا برك البنات كيما يقولوا maximum تمحروه، لانه اذا ما محرتوش وهو سخون، ونعرفوا رانا في فصل الشتاء وجمدت هذيك الزبدة خلاص يفزد لكم. هنايا البنات انا قسمته على 3. هنايا نحاول باه هنا ضقته باش نشوف كمية الزبدة والغرس est-ce que كمية كافيه ولا. هو البنات بلا ما تذوقوا بالعين المجردة، يعني اللي موالفه بالعين المجردة تبينوا. شوفوا هنا يديهم مطليين ومزهمين والحالة حاله. شوفوا واللي ديروا بالزبده تاع البقرة عالم واحد اخر يجي. يعني هنايا البنات انا استخدمت الغرس تاع البطانة، يعني عطالو واحد البنه. شوفوا هنا حاولوا تطموه، هزوا هكا بهذه الطريقة وحطوه في الصحن. كي يكون معجونه البنات مليح، ممحور بين يديكم مليح، و كيما نقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، صلوا البنات على رسول الله. ممحور مليح ومشرب بالزبده مليح، ودرتوا الكمية الكافيه تاع الغرس، او راح يتلم لكم، ما يتفزر لكم كيما حنا، ما يدير التشققات هذوك، ما يدير والو. اعذروني يا البنات على الصوت، اعطوني حل لهذا ستري البنات تفلك صدقوني، ما عنديش السعله بصح ستري لداخل واجعني هكا، والحلق تاعي يا البنات يقرص. دا جربت، قلت لكم جربت كلش، جربت كلش، ني خايفة غير تكون حكمتني كورونا. هاي شوفوا البنات هنايا حاولوا بالخلف تاع المغرفه كيما نقولوا حنايا، بالظهر تاع المغرفه. انا ما تولهتش ليدي، بالظهر تاع المغرفه تسويو هذاك السطح. راح تجيكم يعني ما شاء الله. هنا اللي تبغى تزين بالكاوكاو ولا المهم يبقى اذواق، ولا بلي دراجي، ولا كي تكون مناسبة. بصح انا كيما انا درتو غير نهار اليوم، كيما راهو يوم الجمعة، درتو كيما نقولوا حنا غدانا برك في الدار، يعني قدمته بالطريقة التقليدية. كاين اللي يديروا هكا كريات، كاين اللي يديروا بالطابع، كاين، بصح انا فضلت اني نديرو بالطريقة التقليدية. هذه قرصة بعثتها لصاحب اخويا، كان قال له خويا بلي درنا رفيس وتشهاه. وسمحوا لي البنات اذا شهيتكم ان شاء الله في الجنة. وهنايا شوفوا بالسطح تاع المغرفه برك البنات، شوفوا حاولوا انكم تسويو هكا برك بالظهر تاع المغرفه. وهو صدقوني قلت لكم كي ديروا الكمية الكافيه تاع الغرس والزبده اللي توالم الكمية تاع الكسرة تاعكم المهرسه، راح يجيكم هايل وراح يجيكم سهل انكم تطموه. اذا لاحظتوا البنات انه كي تلم يتشقق لكم، ولا كيما نقولوا حنايا في جهتنا في الشرق يتفزر ولا يتشقق لكم البنات، عرفوا باللي هي ناقصه حاجة، يا غرس يا زبدة، وتقدروا تضيفوا عادي. هنايا البنات ها هم، يعني انني كنت مفرشه في الارض وقاعدة في الارض وخدمته في الارض. هنايا ها هي درت 3 اقرص. هنايا جبنا اللبن، لانه مستحيل الرفيس تاع الكسرة البنات يتكل بلا اللبن. حنا كنا هنايا البنات درناه غدا تاع يوم اليوم، يعني الجمعة، راني صورت درتو اليوم وصورت اليوم ودرت لكم المونتاج اليوم، لانه ما عنديش البنات واش نحط، الله غالب. راني مصوره عندي فيديو كيف رحت العرس وكلش، بصح مازال باه ندير له مونتاج برك البنات ونحطه لكم. والله البنات شهيتكم في الجنة وسمحوا لي بزاف بزاف، واللي قريبه مرحبا بها. وهنايا شوفوا البنات الرفيس ما يحلاش بلا اللبن. وهنايا البنات نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسونيش بارطاجيو لي الفيديو، متابعه للقناة وتفعيل الجرس، ما تنسونيش بتعليق حلو كيما نتوما، وما تنسونيش ب j'aime. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف، وربي يشفي كل واحد راهو مريض. وتهلاو في رواحكم بزاف بزاف، ونحبكم قد الدنيا. سلام.